السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول الضلع إكس في المثلث. معنا هنا في مثلث قائم الزاوية. ضلعي القائمة معلومين هنا كما نرى أمامنا، هنا 4 سنتيمتر، وهنا في الأسفل مقسومة إلى جزئين 5 و3، يعني كل ده المجموع 8. جميل. وفي الداخل في قطعة مستقيمة عمودية وقطعة مستقيمة هنا أخرى، فكون لي مثلث في الداخل، هنا مثلث وطبعا هنا مثلث وطبعا هنا مثلث آخر. طب إيه المطلوب هنا؟ الضلع ده، هنا الضلع ده غير معلوم اللي هو إكس، المطلوب إيجاد قياس هذا الضلع. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب دروس الهندسة في قائمة أخرى لشروحات الهندسة اسمها أساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا الفكرة والطريقة هتعتمد على نظرية فيثاغورس، ونطبقها كالتالي. هنا في المثلث القائم الكبير، هنا الضلع ده طبعا غير معلوم، فاحنا هنرمز له بالرمز واي. يبقى هنا الضلع ده كاملا هنا هنرمز له طوله واي. طيب من فيثاغورس انا اقدر اجيب الواي. كانت فيثاغورس كانت بتقول لي الاي تربيع زائد البي تربيع بتساوي السي تربيع، اللي هو الواي او الوتر ده. فبالتالي يعني ممكن بنقول هنا ان الواي تربيع بتساوي على طول الاربعة تربيع دي، هنا 4 هنا تربيع اهي، زائد كام؟ التمانية تربيع اللي هو مجموع الخمسة والتلاتة، يبقى 8 تربيع. يبقى عندك الواي تربيع دي بتساوي 16 زائد 4 و64. يعني الواي تربيع بتساوي هنا لما نجمعهم هيطلع معاك كام؟ 80 اهي. فبالتالي باستخدام الجذر التربيعي للطرفين فهقدر أحصل على قيمة مين؟ قيمة الواي فقط بتساوي 4 جذر كام؟ 4 جذر 5. يبقى إذا الواي قيمتها ب4 جذر 5، اللي هو الضلع الوتر ده في المثلث القائم. طيب لو جينا إن احنا نركز مع المثلث اللي أنا بظلله هنا باللون الأخضر كما نرى أمامنا، هتجد إن هو أيضا مثلث مثلث قائم، لأن هنا في قائم زاوية قائمة، يبقى لابد ان دي على طول بتبقى قائمة هي كمان. جميل جدا. ولو افترضنا ان الزاوية دي الفا، الزاوية اللي هنا دي الفا، فبالتالي الزاوية دي برضو هتكون بيتا، لان الفا وبيتا يساوي 90، وده 90 هنا مع بعض. طيب هنا ما يهمناش الزاوية دي اللي هي احنا بيهمنا الزاوية الفا اللي موجودة دي. يبقى المثلث اللي انا مظلله باللون الاخضر مع المثلث الكبير بتاعنا، المثلث الكبير ده، هتلاحظ ان هنا في عملية هنا في المثلث الكبير ده والمثلث الثاني الصغير ده، عملية تشابه مثلثات، تشابه مثلثات. يعني لو جينا ان احنا ناخد المثلث القائم الصغير ده اللي هو كان فيه هنا الضلع ده اكس، طبعا دي قايمة هنا، وهنا دي بثلاثة، وهنا دي هتكون طبعا الزاوية دي الفا هنا، تمام. والمثلث الكبير بتاعنا هنا قائم اهو، هيكون معاك دي زاوية قايمة، وهنا ده الضلع ده ب4، وهنا ده ب8 اللي هو مجموع الخمسة والتلاتة، وهنا ألفا طبعا الزاوية الموجودة معانا، وده لسه حاسبينها اللي هي كانت الواي، كانت ب4 جذر كام؟ 4 جذر 5. فمن هنا أقدر أوجد تناسب ما بين المثلثات. هنا من المثلث الصغير هناخد إكس على كام؟ هنا ال4 دي بتساوي هنا معاك 3 على كام؟ 4 جذر كام؟ 4 جذر 5. فبالتالي هنا الأربعة دي بالسلامة مع الأربعة اللي هنا، يعني بتساوي كام؟ يعني هنا بتساوي التلاتة هنا على كام؟ جذر 3 على جذر هنا 5. طبعا جذر 5 عايزين نتخلص، فبالتالي لازم ان احنا نضرب فوق وتحت في جذر كام؟ جذر 5 على جذر هنا 5 عشان نتخلص من الجذر اللي موجود، فمش نتخلص منه نهائي، لا، يعني نوجد جذر 5 وجذر 5 هيكون في الناتج في الآخر معاك ب5. فبالتالي هنا هيكون قيمة الإكس بتاعتنا اللي احنا بنبحث عنها بتساوي هنا 3 في جذر 5، يعني 3 جذر 5 على كام؟ على 5. وهذا هو ناتج الحل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.